الفاكس التي وصلت للتو يقول هذا السائل: عين عين عين، إذا كان لي قريب مغمى عليه ولا يشعر بمن يأتيه فهل تشرع زيارته؟ نعم، تشرع زيارته للدعاء له والاطمئنان على صحته إذا كان هذا لا يؤثر عليه، وهذا يسأل عنه الأطباء الذين يعالجونه. نعم. يقول: يأتي إلي أناس ويطلبون مني أن أعطيهم مالا أو متاعا، فهل يجب أن أعطيهم لأنني أخشى أن أكون ممن لم يمتثل الآية الكريمة وأما السائل فلا تنهر؟ نعم، السائل له حق وهو أن يعطى ولا لا ينهر ويشدد عليه، فالسائل له حق، وفي الحديث له حق ولو جاء على فرس، فالسائل يعطى، وعطاؤه يختلف اختلاف المسؤول، إن كان يقدر على إعطائه مالا كثيرا وهو يعلم أنه مستحق يعطيه، إن كان المسؤول لا يقدر إلا على شيء يسير فيعطيه ما تيسر. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: اتق النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة. نعم. أحسن الله إليكم. السائل أبو عبد الله من القصيم يقول: الأمور الكمالية التي تستخدمها المرأة كالكريمات والمنظفات وأدوات التجميل المباحة، هل تدخل ضمن النفقة الواجبة على الأب لبناته، علما بأن كل أو أغلب الفتيات إلا ما ندر يستعملن مثل هذا؟ الوجوب لا يجب هذا، ولكنه من باب الإحسان إلى الأولاد ما لم يصل إلى حد الإسراف أو التزين للبنت أو المرأة عند الخروج والتبرج بالزينة. إذا كان شيئا معتادا وشيئا لا يترتب عليه مفسدة فهذا من المعروف من الوالد لولده. نعم. فضيلة الشيخ، هذا السائل يقول: إذا سافر المسلم ومن عادته في بلده أن يصوم الاثنين والخميس، هل يشرع له أن يصومها في البلد الذي سافر إليه، أو ينطبق عليه الحديث إذا مرض العبد وسافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيما؟ إذا كان هذا لا يشق عليه وهو حريص على فعل الطاعات فإنه يصوم في السفر صوم النافلة، وكان صلى الله عليه وسلم يصوم في السفر صوم نافلة، وعائشة أم المؤمنين كانت تصوم، فإذا حافظ على صيامه وهو لا يشق عليه فهذا زيادة خير. أما إذا كان السفر يشق عليه الصيام معه وترك الصيام دفعا للمشقة وهو حريص عليه ولكن المشقة منعته، فهذا يكتب له أجر ما كان يصومه حاضرا مقيما. نعم. احنا عندنا في البيت قطو، واذا صلينا يقعد ينطط على السجادة ويعني يقطع الصلاة وحاجة زي كذا، ما ادري، فبيعرف يعني انها تقطع الصلاة ولا ما يقطع. من عادة القطو انه يلعب ويعبث، هذا من عادته، ولا يقطع الصلاة. لا، القطو لا يقطع الصلاة ولو مر من أمام المصلي. نعم. السؤال الثاني يا أهود. السؤال الثاني: ما حكم قول صدقت وبرأت عند قول المؤذن الصلاة خير من النوم؟ هذا لم يرد، والوارد أن يقول مثل ما يقول المؤذن إلا عند الحيعيلتين فيقول لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بقية ألفاظ الأذان
فإنه يقول مثل ما يقول المؤذن لقوله صلى الله عليه وسلم، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر بمتابعة المؤذن بأن يقول مثل ما يقول من ألفاظ الأذان. نعم. طيب. السؤال الثالث يا شيخ، ما نعم. حكم تجفيف أعضاء الجسم بعد الوضوء؟ لا مانع من ذلك إذا احتاج إلى هذا، كأن يكون في وقت برد أو في، لا مانع من ذلك، والأحسن ألا يجففها إذا لم يكن هناك حاجة. نعم. هذا السائل يقول: الشيخ صالح، أريد من الشيخ حفظه الله أن يذكر لي القول الراجح في الملبوس من الذهب بالنسبة للمرأة، وإذا كانت تلبسه في المناسبات والأعراس. الحلي الجائز للمرأة من الذهب هو ما جرت به العادة، ما جرت به العادة في وسط النساء، ما لم يصل إلى حد الإسراف. إذا كان بمقدار معتدل وجرت به عادة الملتزمين والمتوسطين من الناس فلا بأس بذلك، لأن المرأة بحاجة إلى الحلي. قال تعالى: أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. فالمرأة بحاجة إلى الحلي، لكن لا تسرف في ذلك. نعم. فضيلة الشيخ، هذا يقول: هل لثقيل النوم عذر في تأخيره للصلاة، وما حكم صلاة الجماعة؟ ليس له عذر في ذلك، لأن بإمكانه أن ينام من أول الليل حتى يأخذ قسطه من الراحة، بإمكانه أن يجعل عنده منبها يوقظه، بإمكانه أن يوصي من حوله من أهل بيته أو من جيرانه أن يوقظوه للصلاة. نعم. يقول الشيخ هذا السائل: شخص قرأ القرآن كاملا لمرة واحدة، وآخر قرأ سورة الإخلاص أكثر من 3 مرات، عملا بقول الرسول صلى الله عليه وسلم بأنها تعدل ثلث القرآن، فأيهما يكون الأفضل؟ وإذا كان الأفضل الأول، فما معنى الحديث الوارد في فضل قراءة سورة الإخلاص؟ نعم، هذا غلط، أنه يجعل قراءة سورة الإخلاص 3 مرات تعادل قراءة القرآن كله. قراءة القرآن كله بما فيه سورة الإخلاص أفضل، ولا شك أن سورة الإخلاص ثبت أنها تعدل ثلث القرآن في الأجر، لا في التلاوة، في الأجر. قد كتب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كتابا في هذا الموضوع، سماه جواب أهل العلم والإيمان في أن سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. نعم. تفضل يا أختي أم سليمان من الرياض. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أقول يا شيخ، أنا بناتي يصومون لأبوهم المتوفي صيام، وهو كان مفرط ما يصوم اللي يعني يفطر في رمضان، فهذا يجوز ولا صدقة ولا كيف؟ هل هو كان يصلي محافظ على الصلاة؟ والله مفرط في الصلاة، يعني يضيع بعض الصلوات؟ إيه يترك، والله يترك سنين هو يترك. ومات على ذلك ولم يتوب؟ والله هلا يعني يصلي هو أحيانا في البيت، أحيانا جمعة، أحيانا. لا، أنا قصدي هل يترك الصلاة نهائيا، أو قصدي ما يصلي مع الجماعة؟ لا، الجماعة ما يصلي معها مرة، لكن ما يترك الصلاة. قال لي يتركها والله يا شيخ متعمدا؟ كسلا، يعني تكسل. إيه، هذا لا يصام عنه ولا تنفعه الأعمال الصدقة إذا مات على ذلك، والعياذ، ولا الصدقة ولا شيء، ولا يستغفر له. نعم.